السلام عليكم، مرحبا بكم معنا. اليوم غادي نتعلموا واحد الحيلة اولا واحد المعلومة. بزاف ديال الناس سقسوني عليها في الكومونتيرات، كيقولوا لي هادي شنو العلاقة ديالها مع الصباطه اللي انت حيت. فكما كتشوفوا هادي يمكن لك تفسخها بحال هادي، يمكن لك تطلعها، شوفوا معنا، يمكن لك تفسخها تطلعها كما هيدا، اولا تعاود تفسخها بحال هيدا وتزيرها. وبزاف ديال الناس كيسقسيوني شمن علاقة هادي مع الصباطه نتاعها. كما كتشوفوا هادي كتضغط الصباطه بحال الا كتزيرها، كتضغطها مع السنان كما كتشوفوا معنا. دابا الا كان الثوب رقيق خاص هادي تزير، خاصها تزير شوية باش الصباطه تزير عليها على السنان وما كاينه تجبد. والا كان الثوب مثلا غليظ بزاف فيمكن لك ديك الساعة تتفتحها شي حاجة كيما بحال هيدا، كترخف عليها شي حاجة باش الثوب ديك الساعة كيمشي بسهولة في الماكينة وما كيوقعش المشكل. فهادي هادي كتحكم في الضغط ديال هاد الصباطه هادي على السنان. وما تنساش تعمل لايك وتعمل اشتراك باش يبقى وصلك دائما الجديد في مواضيع ديال الخياطة.